يونس محمود، حتى عالم يكون صريح، مو يقول هوار ملا محمد ضد يونس محمود. شوف اي واحد يكون مكان يونس محمود وين ما تجيبه هم يسوي مثل يونس محمود. يلعب ما يلعب يونس محمود، نادي ما عنده يونس محمود، مدرب وياه، اتحاد وياه، شنو اللغز؟ ونادي ما عنده، ويحكي معلق للصحافة العراقية، للعالم وللصحافه العراقية. ليش؟ ليش؟ اسالي ليش؟ ودي اسالك ليش؟ هو هذا ليش ما يجيبون لاعبين جاهزين ويقدمون وفرق تروح نهائي اسيا؟ يونس يقول انا اللاعب الوحيد اللي ماكو احد يقول، لو اني موجود اقول، لو ماكو احد يقول. هو لا خلي هذول المهاجمين هسه يلعبون في دوري عراقي، خلي يبطلون احسن لهم اذا هيك. هو يقول انت ما انت لا تجيب هذا، هو يقول ليش يقول؟ هو يقول انا مدرب يجي يصرح بالتلفزيون يقول ايش قد انا موجود بالمنتخب، انت تكون موجود بالمنتخب. شلون؟ طلع حكيم شاكر بالتلفزيون ايه قال ايش قد اني باقي بالمنتخب، انت راح تكون تلعب بالمنتخب العراقي. وهو هم ذكر ايه قال اني حكيم يعني موجود، يعني شنو لغز؟ شنو هذا؟ هوار ليش ما يمثل منتخب وطني وهوار يلعب نادي والله شوف المنتخب ومتواصل. ما احكي على المنتخب على سبيل المثال، انا منتخب كنت بعيد، انا برضاتي تلاعب المنتخب العراقي والحمد لله. خليهم يعرفون ليش ما يستدعيك؟ ليش يستدعي يونس محمود بس؟ هو قلت لك هذا الغلط عندنا. او فور ملا محمد. شنو سر الحب؟ هو ما اعرف شنو الحل. اكو شيء بيناتهم ما اعرف. شنو يعني مثلا شيء؟ ما اعرف يعني هو يعني وين يونس محمود وين كان يعرف حكيم شاكر؟ من كان اسم حكيم شاكر؟ يونس محمود يقول انا مثلا انا اقدر العب اي نادي بس انا من يحاسبه؟ من يحاسب يونس محمود؟ الاتحاد؟ ما ليش؟ يلا خليه يحاسبوه. لاعب صار له سنة ما عنده نادي، سنة وشوية. يخافون منه؟ اكيد يخافون منه. ليش يسوي؟ يخافون منه. شو يسوي لهم؟ ما هو شنو الاسرار لازم عليهم؟ يعني عنده يجوز على الاتحاد. ايه يجوز عنده وقفات ويا الاتحاد وعلى مود هاي يوقفون. وعنده مثلا ممكن على حكيم شاكر؟ حكيم شاكر يخاف منه؟ حكيم شاكر لا يمكن لا ما يخاف منه. لا شنو؟ بس حكيم شاكر يريد يقوي ظهره بالمنتخب بيونس محمود. يونس يعني بشكل يجوز شارع الرجال يعني يجوز شارع عراقي صاحب ظهر قوي، يجوز شارع العراقي يعرفون بس هذا يونس موجود، كان هو بحث يلعب بالعراق. انتم هوار وراح اجيك على هذا، راح اجيك على هذا، راح اجيك على هذا جيل 2007 اللي راح اجيك على هذا الموضوع. طيب راح اجيك على هذا الموضوع. مع الاسف هوار ملا محمد كم سنة خدم العراق، ومن 2001 ل 2011 2012 هوار ملا محمد اساسي. ولا يوم كلهم يعرفون شنو قومية هوار ملا محمد. واني بنص عشيرتي ونص اهلي هنا في كردستان، حتى شوف حتى لا يقولون والله فلان عنصري او فلان شعب عنصري. لا بالعكس. جبت يوم قلت له اني امثل اكراد؟ لا. قلت له اني عراقي، وكلهم يعرفون اني كردي، وكلهم يعرفون شنو عشيرتي، وما حد بعض الناس ما يذكرون هذا يوم من الايام خدم المنتخب العراقي ولعب للمنتخب في اصعب ظروف، مو بس هوار، اكو لاعبين اذا عنده غير شو انا عندي اكبر منه. شنو اللي سوى لك اياه؟ انت قلت لي انا قدمت له كل شيء، هو شنو اللي سوى لك؟ هو؟ ايه؟ اجيب لك مثل. منو سوى يونس محمود كابتن المنتخب العراقي؟ منو سوى؟ ما اعرف. احنا كم لاعب سوينا؟ منو كم لاعب؟ كان اتحاد العيد، وجاني واحد قال احكي لي بالاسماء. اي لا جاني لاعب صالح سدير قال اتحاد يريدون. الاتحاد يريدون ينطون اشارة يونس محمود، وباقي انت موضوعك، لان انا اقدم من عندهم، يعني اقدم من نشأت اكرم، اقدم من يونس محمود، اني اقدم من باسم عباس، عماد محمد اقدم من عندنا كان. قلت له شوف، قلت انا اصلا ما ادور على الكابتنيه. قال يعني انت ما تريده؟ قلت لا ما اريده. ثاني يوم خلوه كابتن، يعني مو كأن يعني اني ضد لاعب، بس اني بهذا مو اشارة مو بالي. طيب. ثاني يوم اخذ اشارة، طلعوا عبد الوهاب ابو الهيل، طلعوا حيدر عبيد. منو طلعهم؟ طلعوا الرزاق فرحان. منو طلعهم؟ طلعوهم اتحاد. ليش؟ طلع. ليش؟ حتى يصفى ساحة ليونس محمود.